السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله جينا في واحد الدرس اللي مهم، لا ليكتور دي بلون ديال الناس اللي يلاه بادين في اللي يلاه بادين في الدومين، بادين في البي تي بي، سواء غروزوفر سواء ديسيناتور باتيمون ولا جيني سيفيل. هاد الموديل مهم بزاف، كيفاش نقرا البلان ديالي. لا ليكتور دو بلون فيه بزاف د الحوايج وساهلين، خاص غير واحد يدير فيهم راسو وغادي يفهمهم. المهم اول درس غيكون عندنا في هاد الموديل ديال كيفاش نقرا البلان ديالي، فعلى بركة الله نبداو. الوغ عندنا اول حاجه في لا ليكتور دو بلان، نبداو بهذا لي ديفيرون ديسان اللي تيكونوا معايا في لو بلان ديالي، في لا كونستركسيون اللي بغيت نصاوب. تيكون بلان دو سيتياسيون كي سيتوي لو تيران اباتير، يعني كي سيتوي ليا كو بريزونتي ليا لو بلان ديالي ولا لو تيران اللي غادي نبني انا فين جا. Le plan de masse qui définit la position de la construction sur le terrain, qui définit la position, l'orientation de la finesse, le nord par rapport au nord, ou les dessins d'ensemble, qui connaissent les façades, les plans des différents niveaux, les coupes verticales, les dessins de détail. Les façades, les plans des différents niveaux, les plans rez-de-chaussée, premier étage, étage courant, terrasse, les coupes verticales, coupe AA, coupe BB, la scène. Les dessins de détail. Les détails بغيت نبينو مزيان كندير ليه الديسان ديالو بوحدو. Alors les dessins d'exécution. Les dessins d'exécution qui est les plans de fondation, les plans de béton armé, les plans de charpente, le cas de la charpente du bâtiment, les plans de corps d'état secondaire, de seconde œuvre, l'électricité, chauffage, plomberie, revêtement, المهم إلى آخره. هادو يعني سكوند اوفر. كاين غروز اوفر وكاين سكوند اوفر، حتى كنسالي لو غروز اوفر ديالنا عاد كندوزو سكوند اوفر. الوغ لورينتاسيون جيوغرافيك ديال الكونستركسيون اللي عندنا، كون ديسان باتيمون لي بلون فيهم اورينتاسيون جيوغرافيك، يعني ضروري هاد لورينتاسيون جيوغرافيك خاصك ديرها في لي بلون كاملين، يعني لو نور فين جا بارابور هاد الكونستركسيون خاصك دير في اي بلون درتي. فوالا كنريبريزونطيوه ولا كيكون بهاد الشكل هذا، يعني سوا هذا ولا هاد ان ولا هادي ولا هادي. المهم دابا ولا بليزيور ديزاين، اي حاجه بغيت تخدم بها غتلقاها زوينه في الديكور وفي كلشي. الوغ ندوزو دابا ليشيل. ليشيل كيفاش نبقى مثلا هنا عاطيني في الكود دي بلون، كيفاش نبقى كود دي بلون تيغال ا كود ريال فوا ليشيل. يعني بغيت نعرف لا كود دي بلون شنو هي، غادي نشد لا كود ريال، يعني سواء غنمشي نحسب 1 متر 2 متر في الكوطاسيون ريال وغنضربها في ليشيل. هاد ليشيل هي كتكون عندي كونفونابل في داك لو بلون، سواء 1 سول 100 1 سول 200 1 سول 50 على حساب هذا باش كنخدمو بزاف. هاد لو بلون ديال سيتياسيون ماس يكونوا ليشيل ديالهم كبيره بزاف، صغيره بزاف ماشي كبيره على حساب. المهم كتجيب لك 1 سول 1000 1 سول 2000 1 سول كتلقى 50000. كتبان كيما كان هي راه صغيره باش كيصغر ليا لو بلون، باش كيصغر لو بلون ماشي كيكبر. اوكي إما كيفاش نلقاو الكود دي بلون، كنشدو الكود ريال مثلا الباب فيه 90 كنديرو 0.9. انت كتشوف ديك 90 سنتيم كتقول مين جات 90 سنتيم ولا 100، ولا كتشوف مكاينش سنتيم كيعطيوك 100 ولا 90. دير وحده انت خاصك تكون عارفها، ديك 100 كتعني لنا هي 1 متر، يعني 100 سنتيم ايتيكال 1 متر، هي الكود ريال اللي هي 1 متر كضربها في ليشيل كتعطيك ديك 100. كاين دو فورم فراكسيون و فورم دو ديسيمال على حساب. Plan de situation, un plan de situation, il indique la position géographique d'un terrain par rapport à une route, une rue, une école, un cours d'eau. Le plan de situation ديالك يكون مشدود من البعيد وكيبين لك la position géographique ديال الباتيمون ديالك، كون فين جا فين هي جات بارابور واحد الطريق ولا واحد الشارع ولا واحد ليكول ولا واحد الطراسه، شي حاجه اللي حداها تما خاصو يبين لك فين جات بالضبط بحال هاد الشكل هذا. ها هو هذا هو البلون ديالي، كيكون بواحد التريغا كنعاود عليه بواحد التريغا وكنبينو فين جا. مثلا هنا كاين واحد لي كارير، هنا كاين مينيسيبال، هنا كاينه مثلا واحد ليكول فهمتي، و لورينتاسيون جيوغرافيك ديالو اللي هو هنا فين كاين. Plan de masse. Plan de masse, il indique la zone d'implantation du bâtiment ou la construction مع لي ليميت ديالها. بحال دابا انا عندي لي ليميت هما هادو
ديال هاد الباتيمون كامله. هذا هو ليميت ديالها، وليميت كونستركسيون هو هذا. هنا فين عندي لا كونستركسيون، هنا ما عنديش لا كونستركسيون. فوالا بحال هاد الشكل. هنا عندنا لي ليميت ديال لي بلون. هذا بلون دو ماس كيعطيك لي ليميت ديالك، كيعطيك واحد لو بلون داخل ديال ا كونستروير اللي غادي تبنى. دابا فهمنا ما بين الفرق ما بين بلون دو ماس و بلون سوتيلاسيون، وفهمنا لا كود كيفاش نخرجوا الكود ريال والكود دو بلون، شنو هي الكود ريال وشنو هي الكود بلون، وفهمنا كيفاش لي عرفنا لي ديسان اللي خاصهم يكونوا نعرفوهم، لي ديسان اللي كيمشيو مع الكونستركسيون بزاف ديال الحاجات. اما في الدرس الجاي ان شاء الله غادي نطرقوا الحاجه اللي مهمه، نطرقوا لو بلون. شنو هو لو بلون، شنو هي لا كوب، وشنو هي لا فاصاد. غادي نطرقوا كل وحده بوحده ونشرحوها ونفهموها ان شاء الله في الدرس الثاني من هذه السلسله ديال كيفاش نقراو لو بلون ديالي، يعني لا ليكتور دو بلون. نشوفكم في الفيديو الجاي. لا فراسكم، متنساوش تابوناو في لاشين، بارطاجيو لا فيديو. السلام عليكم.